طبعا يا قلبي، يعني اكيد على ماشي مع مصطفى على المصلاوي. اشكون الحدث ابن الحدث، صباح النهار. خلينا نشوف من البداية. طبعا يا قلبي، هاي يمكن من الساعة 7 احنا نبصم الى الساعة 10. المهم هنا جاني مايك، خلينا نستمر. ما جينا صرخت اثنين هنا، كلها صرخ اثنين. وعلي هاي قدامكم صرخ اثنين، هاي قدامكم صباح جمال ابن الكحب الخارط ابن الخارط. هاي قدامكم شوفوا، كلها صارت اثنين ثلاثة أربعة. هنا كم واحدة؟ عبارة واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. حبك بعيوني دوم منورة وما حد غيب، لاقيت لك معاني الحب يا عمري ولاقيت انا فيك الطيب. راح اضحي لاجلك دوم، مو لحظة ولا يوم، راح ابيع العالم لاجل عيونك وابعد كل هموم. اهدي وردة حمراء لعيونك يا اغلى الناس، يا قلبي مني وحطها بحضنك وعش فيها اجمل احساس. انت الانسان اللي ناديته، حبيته بنص جفني غطيته، ولا لحظة انا نسيته، ومن دمي انا خف وانطيته، لان حبيتك من قلبي راح ابقى احبك طول عمري، ادعي واطلب منك ربي. وعشان تاكله بالنعال مو كشفت خرطاته. يا قلبي لروحك لما اكون قاعد انا يمك، لو فكرت تغيب عن عيني كل شلون اتحمل بعدك، صاير قلبي ينبض احبك، انساني ما يفارق اسمك، باحلامي اتخيل رسمك، عمري فدوى يروح لعمرك، شمس حبك بعيوني دوم منورة وما حد غيب، لاقيت لك معاني الحب يا عمري ولاقيت انا فيك الطيب. راح اضحي لاجلك دوم، مو لحظة ولا يوم، راح ابيع العالم لاجل عيونك وابعد كل هموم. اهدي ورده حمراء لعيونك يا اغلى الناس، خذها مني وحطها بحضنك وعش فيها اجمل احساس. انت الانسان اللي ناديته، حبيته بنص جفني غطيته، ولا لحظة انا نسيته، ومن دمي انا هاي وحده، لان حبيتك من قلبي راح ابقى احبك طول عمري، ادعي واطلب منك ربي، اتمنى يبقى دوم قربي. المهم نرجع نستمر. وناسي مو هو بحضني. واحدة بس تعال خل اشوفه. هاي هنا الثانية، هاي بصمتين بدون رد. المهم انها مستمرة. خل اشوف شلون خرط، شلون خرط 58. هنا صار صلخ، صار صلخ والله. عشان خرط 58 والله صوت خاف ينكر. شد ابن اخو بيعت العيار، شد لاني شوم امك عيار طيز امك وانت والمطار وطق عيار. والله حسابه صباح جمال بلا ابن القحبه امك ان شمرت لك شوف كتقمز.